خاصها تركب. تفتحوا في يوتيوب. كاين يوتيوب واش مونطيش حيد من الصوت اصلا. عرفت المونطاج والو. خلي العيل يغوت شويه. ماشي ترانزيستور ضربوا عندك. واش تضرب؟ واش تضرب مغارب؟ واحد المقاومه صغيره ماشي. قال لي شي ولا؟ ما سمنتش. ما سمنتش مزيان شويه. ماشي هلك التروشينات راه فيه شي كندير. ايوا بغيتي السيني على عمرك. انت ممكن تركبو في كونترولور. كلشي كونترول. بيا تليفون كونترولور كلشي. وإذا هو التروشينات ماشي الباب. هذا هو الشيبان. هو هذا. اي ايش الصوت؟ الكوندنساتورات. هذا التروشينات كيف تبقى شحال كيف فوق العواش ديال هذا الموضوع. على الموضوع. قلبوا لي الضوء. كيبان لي ما غاديش طرح وحده. لا قصو هي اللي كتفك كابل. كان كيلو قاصح. حيدات. جديد. كيتنوع الصوت هنايا في الروايح. مرة خاصك هذيك الكارطيرة مع الوقت تاخذ وحدة. الكارطيرة. فين؟ هذه مهرسة. هذا اللبار اللي هنا تاعي. نضبطو. هذا اللي كيدير الصوت. لا دابا هذه واحد السودات. بقى شوية الموتور كيبقى يتحرك واحد شوية. ما عداش على الموتور هذا. هذا. اللي باش يدير ثاني الصوت هذا هو اللي اصلا انا جيت من النهار الاول. ديسك. هذا الديسك هو هذا اللي طايحه هو الديسك. شي ديسك ديال. ديسك ديال الداب ولا انت؟ روك. هذاك الشيء اللي خلو بها الرقاد. نديرو السيارات باش نعرفو واحد. ماشي علاش عاود شعل عاود. ماشي علاش عاود دير كارطة. صافي شعل. هذا بلاو شعل ديال جناب راه انا راح سينيالات بحال الفيشات. مشيت ركبتها تولي دير السينيال ديما تدور عندي البلايص. فهمت؟ اوكي. هذا ديال اليمين فوارك على اليمين شحال الجا الله يطير. هذاك الزهر اللي مشى للكونترول ولا تشوف فيه. وياه. واش قادو ديك لابارات ديك هذه. ديسك. ديسك كيتقاد هذا البنس. في كاين دير ولا باقي مشكل. خليها تقاد ورجع لها.